نجدد لكم التحية. مشروعات قومية هامة دشنتها الدولة على مدار السنوات الماضية، كان من ضمنها المشروع الخاص بتنمية الأسرة المصرية لعام 2021 حتى عام 2023. مشروع قومي هام وجديد يهدف للارتقاء بالأسرة المصرية. نتحدث عن تفاصيل هذا المشروع وهذه المبادرة خلال وقفتنا الحوارية مع ضيفتي الكريمة دكتورة عبير الرباط، عميد كلية الآداب جامعة بنها. مساء الخير يا دكتور، منورة. مساء الخير، أهلا وسهلا. دكتور عبير، يعني مشروع قومي آخر بينضم لقائمة المشروعات القومية الهامة اللي حرصت القيادة السياسية على وجودها في المجتمع المصري والمرتبطة أساسا بالأسرة المصرية وكيفية تنميتها وبناء الشخصية المصرية. مشروع قومي تنمية الأسرة المصرية، إيه هي أهم ملامحه وأهدافه؟ هو الأول احنا بنتكلم على المبادرات الرئاسية بشكل عام، فلما نيجي نتكلم على المبادرات الرئاسية هنتكلم على التنمية من خلال مجالين. المجال الأول وهو مجال الرعاية الصحية، المجال الثاني وهو مجال الحماية المجتمعية. بالنسبة للمجال الأول وهو الرعاية الصحية، الدولة بدأت ب 100 مليون صحة، مبادرة 100 مليون صحة، القضاء على فيروس سي، وده باعتراف جميع المنظمات الدولية. يعني أصبح الآن في مصر الحمد لله بالفعل حصل قضاء على فيروس سي بالكامل. اهتمام الرئيس بالقوافل الطبية، ابتدت برضو تنزل القوافل الطبية على مستوى المحافظات والريف المصري. القضاء على القوائم الانتظار، ودي أصلا برضو ضمن مبادرة الرعاية الصحية. بالنسبة بقى للحماية المجتمعية، وده جزء مهم جدا وهو اللي حضرتك بتتكلمي فيه، وهو تنمية الأسرة المصرية. ليه؟ لأن تنمية الأسرة المصرية هي نواة المجتمع، الأسرة. فاحنا دلوقتي داخلين على جمهورية جديدة، وعلشان أدخل على الجمهورية الجديدة لازم أبتدي بإيه؟ بتنمية الأسرة المصرية اللي هي أساس المجتمع. طيب إيه آليات التنفيذ المفروض اللي أنا أفكر فيها؟ آليات التنفيذ المفروض تكون فيها توعية مجتمعية. التوعية المجتمعية دي المفروض تكون على مستوى جميع محافظات الجمهورية. التوعية المجتمعية تبدأ في كل مكان، مش في مكان واحد، تنزل في الجامعات، في المدارس، لأن أنا من خلال الطالب ممكن أوصل للأسرة المصرية. وفي نفس الوقت اهتمامي بالشباب بالجيل القادم. الجيل ده هو اللي منه ممكن أعمل حاجات كتير قوي. طيب، الارتقاء بالخصائص السكانية يمكن نقطة من النقاط المطروحة في هذه المبادرة. يعني إيه إن احنا نرتقي بالخصائص السكانية للمواطنين الموجودين في يعني شوارعنا وبيوتنا المختلفة؟ وحاجة ذكرتي نقطة هامة، الشباب، يعني زي ممكن كمان يكونوا سبيل للوصول لأهاليهم عشان نرتقي بالمواطنين. كويس، نقطة مهمة جدا. أقول لحضرتك طبعا إذا أردنا النهوض ببلد هنبتدي من التعليم ومن الصحة.
تمام. فاحنا دلوقتي علشان نيجي نتكلم على التعليم، هنتكلم على التعليم. هو التعليم بيتم منين؟ من خلال المدارس والجامعات، مش كده؟ طيب دلوقتي انا عندي في المناهج، عندي مناهج نظريه بشكل كبير ومكثف، ولازم نعترف ان هو مكثف. طب انا لو عندي خصصت جزء من المناهج النظريه دي وعملت جزء تطبيقي، بمعنى انا عايزه كل حاجه اقول آلية التنفيذ فيها تتم ازاي. دلوقتي انا بشتغل على الجمهوريه الجديده وبشتغل على بناء الانسان المصري. طب ما انا علشان ابني الانسان المصري ليس شعار، ولكن عشان ابنيه بالفعل وابنيه بالتنفيذ، يبقى لازم عن طريق التوعيه المجتمعيه. طب اوعي ازاي واوصل للطلاب ازاي؟ من خلال الجامعات والمدارس. انا لما اجي اخصص في المحاضرات بالنسبه لاعضاء هيئه التدريس، او في المدارس اجي اخصص في الحصص بالنسبه للمدرسين، وابتدي باول ربع ساعه منهج تطبيقي احطه كده تحت عنوان ماذا يحدث في مصر. لما اقول للشباب ايه اللي بيحصل النهارده عندنا في مصر واعرفهم، يبقى الشباب على وعي. احنا دلوقتي في حاجه احنا لازم كلنا نقف قدامها، ان الشباب ساعات على السوشيال ميديا بيشير حاجات وهو مش فاهمها، هو مش عارف هي ايه. فاحنا عايزين وقفه. طب نقف ازاي في جزئيه زي دي؟ لازم نوعي، نعمل توعيه مجتمعيه للشباب. وصدقيني مش كلام ولا شعارات، لا، لو احنا بدأنا من الجامعات والمدارس في اول ربع ساعة في كل محاضرة او في كل، يبقى احنا بصي وصلنا لكم قد ايه، لان احنا عددنا قد ايه. احنا دلوقتي انا مثلا في كلية نظرية انا عندي 15,000 طالب. بالفعل قمت بالتجربة دي، لان انا استاذ فلسفة سياسية وبدخل وبدي محاضرات. مرة خصصت اول ربع ساعة للطالب ماذا يحدث في مصر، حضروا المحاضرة الجاية، قولوا لي ايه البرامج اللي انتوا اتفرجتوا عليها، استفدتوا بايه، عملتوا ايه. كان حاضر في المحاضرة 40. صدقيني الاسبوع اللي بعده كان يعني اكتر من 300 طالب، لدرجة ان ما كانش فيه مكان ان هم يقعدوا. الطلاب عايزين حد يطلع اللي جواهم، الشباب عايزين حد يثق فيهم، وعايزين حد ايه يصدقوه. الشباب ذكي جدا طبعا، فهم لو صدقوني بالفعل، يبقى انا قدرت ان انا اعمل التوعيه المجتمعيه دي، قدرت ان انا اوصل لبناء الانسان المصري بالفعل. وهعيد تاني، وليس كلام وليس شعار. وبعدين لما باجي يعني اعرف واشوف كده مبادرات الرئيس وبتكلم عن تنميه الاسره المصريه، طب ما انا عندي اجمل حاجه في الحمايه المجتمعيه، بالغاء مد الطوارئ. مش كده؟ بإلغاء مد حالة الطوارئ. أنا كده عملت إيه؟ عملت استقرار. عملت استقرار فعلا، عندي استقرار بيخليني. طب هقول لحضرتك، احنا دلوقتي بالنسبة للمؤتمر بتاع تغيير المناخ اللي هو COP 27، المؤتمر لما الأمم المتحدة توافق على استضافته في مصر، يبقى ايه الامن والاستقرار والامان اللي انا قدرت اوصله للعالم. طبعا يبقى بجد هقول الله على القياده السياسيه. بالتاكيد. طيب حضرتك اتكلمتي عن جانب هام خاص بالشباب، لكن في نفس الوقت في فئه في المجتمع بتحتاج ان يوصل لها الموضوع ده بشكل مختلف، هي السيدات، خاصه في المناطق الريفيه او اللي ما حصلوش على قدر كافي من التعليم. ازاي كمان ممكن نرفع من خصائصهم السكانيه ونوجههم التوجيه الصحيح في يعني الملفات المختلفه، لكن بطريقه بتتناسب مع تفكيرهم ومع ما وصلوا اليه من التعليم؟ هقول لحضرتك تاني، هرجع تاني واقول لك برضه الشباب. هتقولي لي ازاي؟ احنا بنقول على فئه معينه وبنقول على السكان، بنقول على السيدات. احنا عندنا زي ما عندنا حوار مجتمعي وبتكلم عنه، الحوار المجتمعي ده بيبتدي من الحوار الاسري. لما الطالب او الطالبه بيرجع البيت، مين اول حد بيقابله بيتكلم معاه؟ والدته. مش كده؟ بتقول له انت عملت ايه النهارده؟ بتسال بنتها انت عملتي ايه النهارده؟ احنا دخل عندنا دكتور، احنا دخل عندنا دكتوره كلمتنا في 1 2 3 4. الام نفسها بتبتدي تستوعب وبتبتدي تسمع وبتبتدي تفهم من الطالب. بعدين عايزه اقول لحضرتك على حاجه، احنا عندنا في المحافظات والارياف، احنا ليه انا عن نفسي فرحت قوي بتنميه الريف المصري. ليه؟ لان لما جيت اتكلمت على الجمهوريه الجديده، ما جيتش اتكلمت على العاصمة الإدارية وعلى مدينة عالمية ذكية فقط، لا، ده أنا عملت إيه؟ أنا أسست جديد وطورت قديم. الله،
يعني حضرتك في نقطة معينة بتكلم فيها، لما جيت اتكلمت وعملنا بالفعل مدينة عالمية إن شاء الله كل العالم هيتكلم عليها، لا ده أنا اهتميت برضو في نفس الوقت على التوازي بالريف المصري، اهتميت بأهالينا في القرى بالبلاد. يعني بجد مبادرة حياة كريمة بتدشن حياة جديدة فعلا طبعاً للمواطنين، لأن في اهتمام بالبنية التحتية بالتعليم والصحة والنقاط اللي حضرتك تناولتيها. دلوقتي أنا لما أجي أتفرج من خلال وسائل الإعلام وأنا مواطنة قاعدة في أسرة بسيطة في قرى بسيطة وجاية بتفرج وبشوف التنمية والتطور، أجي مش هيبقى نفسي إن أنا يتعمل عندي كده؟ لكن لما انا ابص والاقي ان في الريف ده في اهتمام، القياده السياسيه مهتميه بالريف، مهتميه بالناس اللي هي الاكثر احتياجا، اللي هي الفئه اللي بالفعل. اقول لحضرتك احنا في الجامعات في الاقاليم بنشوف نماذج على عكس يعني في كل مكان، عارفه بيقولك لكل مقام مقال، بنلاقي هنا في ثقافات مختلفه بين المحافظات معينه. طبعا كل محافظه متميزه بثقافتها. انا لما انزل، انا لما اعمل كمان حاجه في التوعيه المجتمعيه والطلاب والشباب بتوعي اللي في الجامعات، ابتدي اعمل لهم زيارات ميدانيه مكثفه للمشاريع القوميه اللي بتحصل عندي في مصر، هقول حاجه ممتازه. بس مش هاخد بقى مجموعه صغيره، لا ده انا هبتدي ان ازود، يعني اخد اعداد ويبقى عندي تبادل طلابي، خدت مجموعه بكره باخد مجموعه تانية، ابتدي اعمل زيارات ميدانيه للمشاريع القوميه دي. عايزه الشباب يعرفوا ويبقوا على وعي ايه اللي بيحصل، لان مش كلهم بيتابعوا وسائل الاعلام، لا بالعكس هم بيفتحوا السوشيال ميديا، وعلى السوشيال ميديا مش كل المعلومات صحيحه، في معلومات كتير مغلوطه. عارفه حضرتك احنا عندنا في الكليه عملنا مبادره السنه اللي فاتت كانت اسمها فكر قبل ما تشير، فالكل كان بيتكلم ايه المبادره دي. المبادره دي احنا طلعنا منها علمنا الولاد ان هم يفكروا الاول قبل ما يبتدوا ان هم يشيروا حاجه هم مش فاهمينها. فانا عشان كده بتكلم في التوعيه المجتمعيه. فحضرتك لما بتكلميني في تنميه الاسره المصريه، عشان انمي الاسره المصريه عايزين توعيه مجتمعيه، عايزين تكون في سماحه في الشارع المصري، يكون في سماحه في التعامل مع الناس. على ذكر بقى نقطة السماحة، يعني هل نقدر نقول مع تغير العصر وانتشار التكنولوجيا العادات والموروثات اختلفت، ولا لسه يمكن عليها بعض الغبار ومحتاجين ننفضه عشان يرجع الشارع لطبيعته ويقدر يعني يتجاوب مع شكل الحياة الجديدة ويتكيف معاها ويكون كمان صالح لمجتمعه وقادر على البناء والتنمية؟ ما هنا بقى حضرتك احنا بنتكلم في نقطة بناء الإنسان المصري. لما نتكلم في بناء الإنسان المصري المفروض ان احنا سلوك الطفل بنعدله بننميه من وهو في ابتدائي. يعني انا لما اجي احط مثلا مادة زي الأخلاق وابتدي اتكلم فيها وابتدي اعمل توعية للطفل، بيكبر بيها، بيكبر بالسلوك السوي الصحيح، بيبتدي من هو طفل، بعد كده مرحلة الشباب، بعد كده بينزل للمجتمع، بطلع عندي بعد كده ايه؟ رجل صالح للمجتمع او سيدة صالحة للمجتمع. ده عن طريق ايه؟ عن طريق التوعية اللي عملتها له، وفي نفس الوقت من خلال الدراسة نفسها. لما درس السلوك الإنساني، لما اشتغل على النفس البشرية، هي النفس البشرية لو فهمتها وقدرت ان انا اشتغلت عليها صح، صدقيني هيحصل وعي وهيحصل تنمية. وفي نفس الوقت لو كل المؤسسات وكل القيادات في المؤسسات اشتغلت بحب، اشتغلت بنظام تيم وورك مع بعض، صدقيني هيبقى في حالة من الرضا بين الناس. طيب، ضمن المشروع القومي لتنمية الأسرة المصرية في نقطة هامة خاصة بموضوع الزيادة السكانية، يمكن دي قضية القيادة السياسية تحدثت فيها على مدار سنوات، كان في حملات، لكن طبعا لسه مش قادرين في الشارع نوصل يعني لهذا المفهوم بالشكل الكامل، وانه فعلا مع الزيادة السكانية بيتأثر المجتمع، بتتأثر موارد الدولة طبعا، والخدمات المختلفة الدولة تقدر تقدمها للمواطنين. ازاي ممكن يحصل تقدم في الملف ده من خلال مفاهيم الوعي المجتمعي اللي حضرتك تحدثتي عنها؟ هرجع برضو للتوعية المجتمعية. احنا لما نبتدي ننزل للأرياف ونبتدي نتكلم مع الأسر، لكن ازاي نغير من شكل الحوار؟ لان يعني في حملات كانت على مدار سنوات فيما يتعلق بتنظيم الأسرة وضبط الزيادة السكانية. أيوة. ازاي ممكن نغير يعني الكلام اللي بيتقال بحيث انه بيتواكب مع متطلبات العصر، يتواكب كمان مع الشريحة اللي بنتوجه ليها بالنصر؟ اقول لحضرتك نغير بالاهتمام بالتعليم. لان انا علشان اقعد مع السيدة المصرية
واعرفها بعد ما اولادها يتعلموا كويس هم هيبقوا ايه في المجتمع، وان الدولة بالفعل منتظراهم ومستنياهم. لان احنا دلوقتي احنا يعني بالتطوير اللي بيحصل ده عندنا مجالات للشغل يعني فين كتيرة محتاجة مهارات طبعا بناخدها طبعا بالتعليم. فاحنا اما نعرفهم ان التعليم ده اهميته في المجتمع ووضع التعليم ايه، هي نفسها السيدة المصرية مش هتبقى عايزة تزود في الاعداد عشان تقدر ان هي تعلم ولادها كويس. لكن من خلال المبادرات دي في كمان اهتمام بمساعدة الفئات يمكن الأقل دخلا، المشروعات اللي بيقوم بيها جهاز تنمية المشروعات الصغيرة والمتوسطة فرقت كتير في حياة يعني الكثير من المواطنين من خلال هذه المشروعات. أهمية برضو التركيز على هذه النقطة، لأن أي مجتمع بيكون فيه مستويات مختلفة طبعا. بيتطلب مش مجرد المهن اللي بنقول إنها زي الأطباء والمهندسين، لكن بيتطلب أيضا وجود حرفيين بيعملوا مهمات عديدة في مجتمع. وزي حضرتك في النقطة دي بقى احنا عايزين تواصل بين الوزارات وبين المحافظات، يكون في تواصل. يعني أنا دلوقتي الدولة محددة آليات للتنفيذ، لازم يكون في حلقة وصل بين الوزارات وبين المحافظات بشكل متابعة. يعني دلوقتي انا شايفه ان بالفعل في تغيير غير الاول ابتدى. يعني النهارده مثلا مثال على ده، رئيس الوزراء النهارده كان في السويس، من كام يوم كان في الوادي الجديد، من كام يوم كان في الاقصر. اذا في دلوقتي اصبح في متابعه، فبالمتابعه دي وبمتابعه المشاريع التنفيذيه وعلى ارض الواقع، ان احنا دلوقتي بقينا نشتغل على ارض الواقع. معلش اقول لحضرتك حاجه، احنا الاول برضو لازم نعترف بده، ان احنا كان كل شغلنا ابحاث وكل شغلنا عن طريق الورق، صح؟ لكن ما ننزل ونتابع مهما كانت الحاجه صغيره صدقيني هيبقى لها اهميتها. وبنشوف على ده متابعه من خلال، يعني احنا يوم الخميس كل الشعب المصري اتفاجئ بحاجه جميله جدا. فوجئنا ان حرم الرئيس نازله في قريه بتتعامل مع الناس، بتتكلم معاهم بكل بساطة. دي بقى اللي هي المتابعة اللي بتكلم عليها، اللي بقول عليها. فكرة المتابعة أيضا يمكن خلينا نتكلم عن الأبحاث اللي بتكون في الجامعات ورسائل الماجستير والدكتوراه، ازاي ممكن تحويلها يعني على أرض الواقع يكون نتائجها أثر في المجتمع، لأن بالتأكيد بتخرج هذه الدراسات بكتير من النتائج والنصائح كمان اللي ممكن تطبق على أرض الواقع. بصي حضرتك، هو احنا صدقيني يعني مثلا لما نيجي نقول ايه، يعني في الجرائم الحاجات اللي بتحصل في الفترة اللي فاتت، وبنيجي نقول علماء الاجتماع وعلماء النفس المفروض ان هم يتدخلوا، هم لوحدهم مش هيقدروا يتدخلوا على الكم ده كله. احنا لازم نكون واقعيين. احنا حضرتك لو ابتدينا بكل مؤسسة الرئيس المؤسسة دي، سواء بقى على جميع المستويات في المؤسسات، سواء مؤسسة كبيرة او مؤسسة صغيرة، ابتدينا ان احنا نعمل توعية، وابتدينا ان يكون في بينا تفاعل ويكون في بينا عمل. لان انا شايفة بجد انا شايفة ان مفيش وقت ان احنا نقعد ونتفرج. خلاص كل واحد لازم يبتدي بنفسه، مش هنستنى اما يجي لنا علماء علم النفس يكلمونا وعلماء الاجتماع يكلمونا. حضرتك بتقولي دراسات، مش كده؟ دي ابحاث، وابحاث موجودة فين؟ كلنا عارفين موجودة فين. لا، التعامل البسيط، لما تنزلي لحد وتتكلمي معاه هتبصي تلاقي دي اكبر توعية مجتمعية واكبر من 100 رسالة ماجستير ودكتوراه. اللي هي في ايه بقى؟ اللي هي على ارض الواقع، اللي هي مش في ورق ورسالة على الرف فقط. زي ما حضرتك بتقولي، هو لازم نأهل الشباب عشان هم كمان طبعا اللي يقودوا الدور ده في المجتمع. أيوة. يعملوا على رفع الوعي، وعي زمايلهم لو في هم اكثر وعي، ووعي كمان اهاليهم، عايزينهم يحبوا اللي بيعملوه. عارفه هم لما يحبوا اللي بيعملوه ويصدقوا اللي بيتكلم معاهم فعلا، ما هو برضو من دي احنا بنعمل انتماء للوطن طبعا، بنعمل حب للوطن. احنا دلوقتي زمان ايام ما كنا في المدارس وكنا بنقول نشيد الصباح، كنا نفسيا داخليا من جوه كده كنا بنترج على اسم مصر، مش كده؟ دلوقتي بقى عايزين الولاد يعيشوا نفس الشعور اللي احنا كنا بنعيشه زمان. على ايه؟ يعرفوا المشاريع القومية اللي بتحصل في البلاد. اكيد لو وصلت الرؤيه بالشكل الصحيح لهذه الفئه، ده طبعا دور عليكم كاساتذه الجامعه طبعا. ما دي بقى عايزه زيارات ميدانيه اكيد بالتبادل،
اكيد. انا بشكر حضرتك شكرا جزيلا دكتوره عبير رباط، عميد كليه الاداب جامعه بنها. شكرا على تشريفك لنا في هذه الحلقه. ومشاهدينا الكرام، بكده نكون وصلنا لختام حلقتنا اليوم من القاهره. غدا فريق عمل جديد في نفس الموعد. الى اللقاء.